معقولة كيلوين زبيب اكل وتالي متالي ما اجاوب بالامتحان؟ شنو هالدماغ يا ربي؟ ماسكا رقمي وازحف لبنات الثانوية. ربي ردت طالبه واحدة مو صف كامل ربي، حتى الرقم ما يكفيش، لازم اشولش كتاب رياضيات كامل. اقول لك تروح من هنا لا اطلع قهر الامتحان كله تبيك. يخسى الامتحان يخسى، اصيل لك ورقة من النص وش العيني، اصيل لك برشومه، بس قبلي بيه حتى اضمن درجه الزحف الاول. شنو؟ ما تستحي انت؟ مو عيب؟ ليش هيك تسوي وتحارش بنات الناس؟ اني اخذ رقمك انت؟ ليش؟ اني غالية. طبعا غالي، حتى باكر عقبه اذا عزمش لازم اشويك الكابتن وخليك اياه بصمونه. اشتو؟ شنو؟ شنو الكابتن؟ بعدين انت ما تشوف؟ يعني تعدي من نظر هالرشاقه كلها والدايت اسوي، اصلا اني اكثر شيء اكل اجنحة. اجنحة مال شنو؟ يعني ما ليش؟ يعني الطلي عنده اجنحة؟ طبعا مال دجاج. انت يا راجل اجنحة مال طيارة يلا تكفيك، وين تكفيك مال دجاج؟ ايش قد مكروه. انا كنت ناسيه الاكل، هسه انا جوعانة. وين اروح؟